ساجعات المغاني شلين بالصوت نانا. الصوت نانا ظفاري سلوتي واختياري لحن كم قد شجانا. أطرب صداها فوادي في جو خلوة وهادي لا حسود معانا. الواد ردد صداها الحان ماشي كماها بالدفء والحنانة. ساجعات المغاني شلين بالصوت نانا. النانا فن جميل فن سجعي لحني لا تصاحب أي آلة موسيقية مثله مثل أي فن من فنون الفنون الريفية. هي فنون سجعية لحنية بدون مصاحبة أي آلات موسيقية لا إيقاع ولا آلات أخرى. إلا أن قصيدة النانا برغم أنها قصيرة جدا وشطرها بسيط جدا إلا أنها تعبر عن معنى ما يقارب من 20 بيت للقصيدة العربية العادية. وهذا سر النانا.